Hello, my dearest students. I missed you so much. I hope you all are fine. Today, we'll speak about the last two lessons in trigonometry. Solving the right-angled triangle, angles of elevation and depression. Let's start with solving the right-angled triangle. About solving the right-angled triangle. I want you to remember that the right-angled triangle, it's the triangle with a right angle. The longest side is opposite to the right angle and it's called hypotenuse. And the other two angles, A and C, if we choose angle C, the opposite side to the angle C is called opposite. Adjacent. Opposite and adjacent, it's a direction. Opposite and the adjacent, it's different from angle C to angle A. If we draw another triangle, this is the hypotenuse. If we choose angle A, BC will be the opposite. Also, when we choose the angle C, BC was the adjacent. AB adjacent. AB when we choose the angle C is opposite. بالعربي right angled triangle يا أولاد هو التراينجل فيه angle ب 90. الأوبزيت ليها يعني اللي في وشها اسمه hypotenuse. لو اخترنا الانجل A أو اخترنا الانجل C فالكلمة opposite يعني في المواجهة، adjacent يعني في الجنب. فلو كنا بنتكلم على الانجل C هيبقى ال AB هو الأوبزيت وال BC هو الادجيسنت. لكن لو بنتكلم على الانجل A هتبقى ال BC هي الأوبزيت وال AB هي الادجيسنت. لكن في الحالتين الهايبوتنس هو اللي هو ال AC اللي هو في المواجهة بتاعت الانجل B. مهم قوي نعرف التريجونومتريكال ريشيوز بتاعت الانجل. لو انا عاوز اجيب الساين هتبقى opposite over adjacent. I'm sorry. Opposite over hypotenuse. was tan. لو انا عاوز اجيب الكوزاين adjacent over hypotenuse. لو انا عاوز اجيب التان opposite over adjacent. خلي بالكم ان التان ليها رول تاني اللي هو ساين over كوزاين. طيب تعالوا نطبق الكلام ده على التو تراينجلز دول. فلنفترض انا عاوز اجيب الساين سي. ساين سي ادي الانجل سي ساين opposite over hypotenuse يعني هيبقى ال AB over ال AC. خلي بالكم دي كلها تبقى لينثز اطوال، يعني هو هيبقى مدهاني. عاوزكم كمان تفتكروا لو انا حبيت اجيب سايد ناقص عندي استخدم البايثاغورس. البايثاغورس بتقول لو انا عاوز اجيب الهايبوتنس اللي هو ال AC هيبقى 2 sides باور 2 يعني AB باور 2 plus BC باور 2 under the square root. طب لو انا حبيت اجيب اي سايد وليكن ال AB هيبقى الهايبوتنس باور 2 minus ال other side اللي هو ال BC باور 2 under square root. طب لو انا عاوز اجيب ال AC ال BC نفس الكلام squared root AC باور 2 minus AB باور 2. طب تعالوا نرجع للاكزامبل بتاعنا. لو انا عاوز اجيب say sin A
الساين A ادي الانجل A opposite over hypotenuse يعني البي سي over الاي سي. خلي بالكم كوزاين A adjacent اللي هو الاي بي over الاي سي. هفكركم تاني ان دولت هتبقى لانسز اطوال، بيديني لانث وعاوز التاني. انا ممكن كلمه solving the right angled triangle دي يبقى هو طالب مني سايد معين او انجل معينه. في الحاله دي لازم يكون مديني تو انفورميشن. لو تلاحظوا ان اي رول من دولت عباره عن 3 حاجات، تو سايدز وانجل. تو سايدز وانجل. لو طلب مني واحده لازم يكون مديني سي، لو هو عاوز الاي بي يكون مديني الاي سي بكام والساين سي. طب لو هو عاوز مثلا الانجل A يبقى اكيد مديني التو سايدز دول بكام. طيب تعالوا بقى نخش على الاكسرسايز. خلي بالكم الرولز دي مش حفظ، انت من حقك تكون معاك الرولز. جهز الكالكوليتر بتاعك وهنحل واحده واحده. السؤال كده واضح؟ طب هنزل الشاشة شوية. بتهيألي كده ممكن نقرا مع بعض. Question 1 بيقول find the value of x and y in each of the following cases. أول واحدة نمبر 1 أنا هكبرها شوية أهي. x y 7 سنتيمتر 47 degree. طب لو تلاحظوا ان انا هنا عندي الهايبوتنس وعندي الانجل دي. الانجل دي اللي في وشها ده اسمه ايه؟ حد فاكر؟ برافو عليكم، opposite. طب واللي جنبها ده اسمه ايه؟ excellent adjacent. طب انا عندي الاوبوزيت والادجيسنت unknown مش معروفين، لكن عندي الهايبوتنس. طب انا ممكن استخدم بقى اي رول وليكن الساين. بصوا كده الساين، ساين اوبوزيت وهايبوتنس، يعني اقدر اقول له كده ان ساين 47 ايكوال الاوبوزيت اللي هو واي اللي هو الانون بالنسبه لي اوفر الهايبوتنس اللي هو كام؟ 7. therefore y equal 7 times ساين 47. ويفضل نكتب السايد قبل كلمه ساين. هنستخدم الكالكوليتر بتاعنا. جاهزين؟ 7 تايمز ساين 47، متنساش تقفل البراكت لو سمحت، equal 5.119 سنتيمتر. طيب هخليك تفكر ثواني ازاي تجيب الاكس. يلا بينا نستخدم الكوزاين اكسلنت عشان دي adjacent. هقول كده كوزاين 47 degree equal adjacent اللي هو x over 7. يعني الاكس هتبقى 7 times كوزاين 47 degree. يلا 7 times كوزاين 47 4.77 سنتيمتر. صعبة كده يا شباب؟ طيب question number 2 هيبقى homework، وبرضو عشان اللي مش شايف هو عامل لك كده ادي رايت انجلد تراينجل، دي الاكس دي الواي واداني الهايبوتنس 12 سنتيمتر والانجل دي ب 27 ديجري. تقريبا نفس نمبر 1، الفرق الوحيد بس ان هو غير الايه الارقام. طيب نمبر 3 ادي رايت انجلد تراينجل اكس واي 8 سنتيمتر 56 ديجري. المرة دي تعالوا نشوف بقى فين الانجل وفين اللي هو مديهوني. ادي الانجل اللي في وشها ده احنا قلنا اسمه ايه؟ يس اوبوزيت
اللي جنبها ده اسمه adjacent، الاوبزيت للرايت انجل hypotenuse. واضح جدا ان الهايبوتنس unknown، اللي عندي بس الاوبزيت. ما دام ما عنديش غير الاوبزيت يبقى انا مضطر استخدم رول الساين اللي هو فيه الاوبزيت. اوبزيت ساين اوبزيت اوفر هايبوتنس. يلا بينا نرجع للسؤال بتاعنا. يعني انا هقول له كده ساين 56 ايكوال الاوبزيت اللي هي 8 اوفر واي. المره دي عشان اجيب الواي هتبقى 8 divided by ساين 56 كانها اوفر 1 وعملت سيزر واي يا شباب. ادي الفراكشن بتاعنا فوق 8 تحت ساين 56. لو ما قفلناش القوس هيديني ماث ايرور، خلي بالكم. 9.649 سنتيمتر. كده بقى انا ممكن استعمل بدام اوبزيت اللي موجود وطالب الادجيسنت هستعمل رول التان. اوبزيت اوفر ادجيسنت. احنا اتفقنا في solving right angled triangle بيبقى هي عباره عن ريليشن ما بين التراجونومتريكال فانكشن سواء كانت ساين او كوزاين او تان وتو سايدز حسب طبعا الانجل. كانت اوبزيت كانت ادجيسنت كان هايبوتنس. لازم يكون مديني حاجتين عشان اجيب التالتة. يلا بينا نستخدم التان. تان 56 equal 8 اللي هو opposite over x. في بعض الطلبه بيقولوا طب ما انا ما ينفعش استخدم الهايبوتنس بدل جبته واستعمل رول الكوزاين او رول الساين. طبعا ممكن ينفع، بس انا بفضل لما يكون في عندي تو ريكوايرد استخدم الرولز زي ما هي، بدل ما يكون الاولاني غلط واضطر اغلط، بدل يبقى كده غلطت مرتين. يعني كده الاكس هتبقى 8 over 10 56. يلا بينا نشوف الريزلت. fraction 8 over 10 56 5.396 centimeter. I think it's so easy. تعالوا نشوف exercise تاني. question number 2. في الكويشن ده هو شبه الكويشن الاولاني فاحنا هنحل منه اكسرسايز واحد بس. طيب نمبر 1 هو راسم لي رايت انجلد تراينجل ده 5 سنتيمتر 6 سنتيمتر. المره دي الفا وبيتا. الفا وبيتا دول ليترز يقصد بيهم انجل. تعالوا نقرا التايتل سوا. Find the value of each of the following angles alpha and beta in degree measure in each of the following figures. أول واحدة أنا عاوز أجيب ألفا. طيب تعالوا نحدد بالنسبة لألفا ال5 وال6 دول عبارة عن إيه؟ ال5 ده بالنسبة لها opposite وال6 ده بالنسبة لها adjacent. أفكركم بورقة الرولز تانية. opposite و adjacent يعني tan. يبقى أنا هقول له كده tan ألفا عبارة عن 5 over 6. في رول بقى عشان أتخلص من كلمة تان أو ساين أو كوزاين بكتب على الكالكوليتر شيفت. هدوس على زرار اسمه شيفت وبعدين الريشيو اللي هو مديهاني سواء كانت تان في مسألتنا دي أو ساين أو كوزاين، وبعدين الرقم اللي أنا طلعته ايكوال وفي الآخر زرار الكوما. طب تعالوا نطبق الخطوات دي ونطلع الألفا أنا وأنتوا. يلا جاهزين؟ الآلة باينة في الشاشة زراير. يلا شيفت، ادي زرار شيفت وبعدين 10 fraction 5 over 6. هقفل البراكتس وبعدين الكوما اهو. سوري ديليت الكوما.
equal كوما هتبقى 39 degree 48 minutes 20 seconds. طب انا عاوز بيتا، مش انا عارف ان السم of the interior angles of the triangle equal 180 degree، يعني التلاتة انجل دول لازم السمشن بتاعهم 180، وانا عارف ان دي ب 90، يعني انا اقدر اقول له بيتا عبارة عن 90 degree minus 39 48 minutes 20 seconds equal اطلع بيتا على طول 90 minus 39 48 20 هيديني ان الانجل 50 degree 11 minutes 40 seconds. I hope that it is easy. 2 it will be a homework. انا بس هوضح الرسمه بتاعتها هنا. هو راسم رايت انجل تراينجل مايل شويه علشان يلخبطني، لكن انا اهم حاجه قبل ما ابدا احل احط فين الاوبوزيت والادجيسنت. طبعا هو هنا طالب 2 انجلز unknown، فانت هتثبت واحده هي اللي هتشتغل عليها، والتانيه هتجيبها لما تجيب الاولى عن طريق 90 ديجري ماينس الانجل اللي انت لسه مطلعها. طب لو احنا المره دي ثبتنا بيتا، هيبقى ده اسمه اوبوزيت وهو مش عندي، اللي جنبها ده اسمه adjacent وده hypotenuse. طب الاوبوزيت مش موجود، فانا مش هستعمل اي رول فيه opposite، لكن عندي adjacent وhypotenuse، فانا ممكن طبعا استعمل adjacent وhypotenuse، يعني رول الكوزاين، وبعد كده ادوس شيفت كوزاين equal كوما يطلع لي الانجل على طول. دي هومورك، هتحل وتوريني. ما تنسوش كمان في بيج 2 كانت رقم 2 هومورك، انا موضحها لكم. طيب تعالوا بقى نخش على واحدة ستوري. يلا بينا نقرا مع بعض. ABC is a triangle. Draw AD perpendicular to BC. طيب هنرسم اي تراينجل طبعا. الرسومات دي بس for explanation، بس انت بتوضح لنفسك. A B C، ال A دي perpendicular على ال BC وانترسكت at دي. خلي بالكم لو ما كانش قال لي ان ده بيربنديكولار فدرس النهارده ما ينفعش استخدمه، لان درس النهارده بيقول لي solve the right angled triangle، يعني لازم يكون في right angled triangle. الرسمه بتاعتي هنا اتقسمت ل 2 triangles right، ال ADC وال ADB. هو قال ان ال AD ده 6 سنتيمتر، وقال ان measure angle B 52 degree، measure angle C 28 degree. find the length of BC. ال BC طبعا موجود في الجزئين، يعني هجيب BC، اجيب الاول ال BD في التراينجل ADB، وبعدين اجيب ال CD في التراينجل ADC، وبعدين اعمل لهم بلس يطلع ال BC على طول. طيب تعالوا تراينجل هقول in triangle ADB، انا هرسمه كده لوحده كاني قصيت التراينجل الاصلي. A D B ده 6 وده ده 52. خلي بالكم لازم احدد ده الاوبوزيت، طبعا دي 90، ده adjacent. طيب انا عاوز adjacent وهو مديني opposite، هدور على الرول اللي فيه opposite adjacent. opposite adjacent opposite adjacent tan. excellent، برافو عليكم. تمام يا شباب، تمام يا انسات. هقول له tan
52 equal opposite اللي هي 6 over BD اللي انا ما اعرفوش، ونفس اول رول كأن دي over 1 وهعمل C0A BD equal 6 over 10 52 BD equal، تعالوا نشوف على الكالكوليتر. Let's start. 6 over 10 52 equal 4.687 centimeters. ادي اول بورت. نفس الكلام I will repeat it in the other triangle. انا برضو قصيت النص التاني من التراينجل A D C، ده 6 سنتيمتر 28 degree. يلا نكتب اللي هو موجود. اللي في الوش ده اسمه opposite، واللي هو طالبه adjacent. نفس الكلام بالظبط. 10 28 opposite اللي هي 6 CD الunknown CD equal 6 over 10 28. Calculator. Fraction 6 10 28 11.28 centimeter. كده let's connect or thumb the two parts together. Therefore BC equal 4.687 plus 11.28 equal plus 4.687 sorry 15.97 centimeter. Approximated 16. Let's take another problem. Hello again, my students. Let's continue. A circle of radius length 7 centimeter, a chord was drawn in it opposite to a central angle of measure 110. Circle, chord was drawn opposite to a central angle 110. اللينس بتاع الكورد let's chord AB 10 centimeter. Calculate the length of this chord 7 centimeters radius to nearest thousandths. طبعا انتوا عارفين ان انا لازم يكون عندي right angled triangle. خدنا في middle 3 ان if we drawn a perpendicular line from the center to any chord, bisect the central angle, bisect the opposite chord. فاحنا هنا هنرسم MD perpendicular to AB. هتبقى الانجل دي 55 degree بدل 110. عملت 110 divided 2 واشتغل على التراينجل واحد ولتكن MDB 7 سنتيمتر 55 degree. يلا بينا نسميهم. ادي ال 55 اللي هو عاوزه اللي هو البي دي ده الاوبزيت، واللي هو مديهوني الهايبوتنس، والادجيسنت انون وانا مش هستعمله. هدور على رول في اوبزيت وادجيسنت. اوبزيت سوري وهايبوتنس. اوبزيت وهايبوتنس يعني ساين. ساين 55 equal الاوبزيت اللي هو البي دي الانون 7 الهايبوتنس over 1 C0A BD 7 times sine 55. Calculator.
7 times 7 times sine 55. It will be 5.73. احنا قلنا قبل كده ان D is the midpoint of AB. therefore AB equal twice ال BD، يعني 2 times 5.73. the result times 2 تطلع 11.468 سنتيمتر. I think it's too easy this lesson. Let's take the last question in our lesson. The opposite figure هو رسم لي circle AB is a diameter, angle A 37, AC 12. لو احنا رسمناها أكبر شوية M 12 سنتيمتر. بيقول AC 12 سنتيمتر measure angle A 37 find the length of the radius. خلي بالكم AB is a diameter. احنا اخدنا في middle 3 diameter او the inscribed angle CD اسمها inscribed angle drawn in a semicircle، يعني drawn opposite to a diameter لازم تكون 90 degree. يعني معنى كده هو عاوز ال AB ده hypotenuse ومديني الانجل ومديني اللي جنبها اللي هي ال adjacent. رول في adjacent و hypotenuse هو رول الكوزاين، يعني كوزاين 37 equal 12 over ال hypotenuse AB equal 12 over cosine 37. Calculator. Fraction 12 over cosine 37. It will be 15.0256 سنتيمتر. خلي بالكوا ال AB ده الديامتر، هو عاوز الراديوس. هقوله كده therefore R 15.0256 divided 2 15.0256 divided 2 7.51 سنتيمتر. وبكده نبقى احنا خلصنا اول ليسون اللي هو solving the right angled triangle. الفيديو الجديد ان شاء الله هناخد الانجلز of elevation and depression. I hope you understand this lesson. It's so easy. واشوفكم على خير ان شاء الله في الفيديو الجديد.